احنا عاوزين نلعب بس يتشال مننا، يعني ايه، نشيل خصم ال3 نقاط اللي بقول لك عليه ده من الكواليس. عاوزين نكمل الدوري ومع خصم ال3 نقاط. ليه؟ لايك وشير وصلي على حبيبك سيدنا النبي الزين. كلام اول مره هقوله لك رغم ان انا عارفه من فتره، لكن ما حبيتش ان انا اقوله غير لما تطلع عقوبات الرابطه وغير لما نشوف الاحداث رايحه على فين. مستر مارسيل كولر، مستر مارسيل كولر، مستر مارسيل كولر كان رافضا للانسحاب وبقوه، بل واللاعيبه كانت رافضه الانسحاب. وتواصل الكابتن محمد شوقي مع الكابتن محمود الخطيب ناقلا له هذا الغضب، وتمسك الكابتن محمود الخطيب بقرار مجلس الاداره. طبعا سمعنا تصريحات الاستاذ ابو المعاطي زكي، هو صحفي اهلاوي ودايما بيتكلم باسم النادي الاهلي. بيقول ان مارسيل كولر يرفض الانسحاب وعايز يكمل الدوري، وقال كمان ان كولر موافق يرجع في الدوري ويرفض الانسحاب ويكمل الدوري. حتى كمان لما الرابطة أيدت أو خصمت 3 بونت واعتبرت النادي الأهلي منسحب أمام نادي الزمالك، بيقول كمان إن كولر ما عندوش مشكلة، عايز يكمل الدوري ويرجع في الدوري حتى وهيتخصم منه 6 بونت وهو موافق. بص، هي إدارة النادي الأهلي خلاص لقت إن هي خدت قرار هي مش قده. الوزير اتخلى عن النادي الأهلي، هاني أبو ريدة اتخلى عن النادي الأهلي، رابطة الأندية عاقبت النادي الأهلي بخصم 6 نقاط. فخلاص الناس ما قدامهاش الا هم يعملوا ايه؟ يرجعوا. طيب الجمهور، لسان الاداره يقول لك طب والجمهور هنرجع فيها؟ الجمهور هيقول ده انا رجعت فيها، انا حنفي، انا النادي الاهلي، انا النادي المبادئ والقيم، ازاي نعمل الكلام ده وفي الاخر خالص ارجع والعب؟ لان انت كده كده هترجع، انت كده كده هترجع، ما قدامكش حل. هتنسحب تاني هيتخصم منك 6 نقاط تاني، وهتنسحب تاني وتالت، ولو انسحبت خالص من الدوري هتطبق عليك اللائحة. الإدارة شايفة طب الجمهور هيقول علينا إيه؟ حل ذكي إيه هو؟ لبس لكولر. طب إحنا رجعنا وهنكمل الدوري ورجعنا من الانسحاب، أصل كولر اللي رفض، كولر اللي رفض. كولر بيقول أنا مش عايز انسحب من الدوري عشان يعني أعمل استعداد لكأس العالم للأندية. وهرجع أقول لك كولر اللي بيقول أنا مش عايز انسحب من الدوري عشان أجهز اللعيبة عشان خاطر بطولة دوري أبطال إفريقيا. لبس لكولر على طول. إدارة هترجع في كلامها، إدارة مش قد كلامها وهترجع في قرارها، لازم نلبسها لحد. يعني احنا شكلنا يبقى الإدارة شكلنا هيبقى، هم يقول لك شكلنا قدام الجمهور ايه؟ هيبقى شكلنا وحش. فلازم واحد يشيل الليلة. مين؟ كولر. لبس لكولر. احنا كنا مكملين في الشكوى وكنا خلاص منسحبين. كولر اللي ضغط علينا عشان خاطر ما ننسحبش. كولر اللي ضغط علينا. هيطلع بقى الاعلام وهيطلع شوبير وهيطلع الناس دي كلها زي ما ابو المعاطي زكي طالع بيقول الكلام ده بيمهد للجمهور. ده بيبص ده بيعمل ايه؟ دي سياسة، هي سياسة النادي الاهلي كده. طالع بيتكلم عشان يمهد للجمهور ان النادي الاهلي مش هينسحب وهيرجع. طيب النادي الاهلي مش هينسحب ليه؟ ما النادي الاهلي اعلن انسحابه، هيرجع في مبادئه، هيرجع في القيم بتاعته، هيبقى حنفي وهيرجع فيها. قال لك كولر اللي رفض، هيلبسوها لكولر. كولر اللي قال لك لا انا عايز اجهز اللعيبه، مع ان كولر عنده كاس الرابطه. طب ما تجهز اللعيبه، ما انت عندك كام ماتش في كاس الرابطه؟ جهز اللعيبه في كاس الرابطه. ليه الدوري؟ ما انت عندك كذا لقاء في كاس الرابطه، جهز اللعيبه بيهم. يا عم اعمل ما انت عندك توقف، اعمل ماتشات وديه وجهز اللعيبه، ايه المشكله؟ مش الدوري اللي هيجهز لك اللعيبه. هي الفكره كلها ان خلاص النادي الاهلي شاف ان هو خلاص اتحط في خانه او بالبلدي كده اتزنق. خلاص كده شكرا للتحيه ومحدش واقف جنبه. فما قداموش الا هو يرجع في قراره. يرجع ازاي؟ لبس لكولر على طول. لما يلبسوها لكولر احسن ما هم يطلعوا شكلهم وحش. يقول لك انا هرجع في قراري ازاي؟ ده انا المبادئ، ده انا القيم. لبس لكولر. زي الصفقات بالظبط. فاكرين لما احمد القندوسي لما كان بيفاوضوا الزمالك وبعد كده راح جابوا النادي الاهلي، وقال لك اصل كولر اللي كان طالبه. لما اللاعب فشل ومشي وكولر ما كان، يعني كولر كان رافض اصلا اللاعب من البدايه وما كملش مع كولر لان كولر ما كانش عايزه وما كانش بيعتمد عليه. بيتسأل وشوبير كان بيطلع يقول لك اصل كولر اللي كان قال عليه واحنا هنجيب لاعب من غير موافقه المدير الفني. عمر الساعي نفس النظام بالظبط.
عارفين فاكرين عمر الساعي لما الزمالك كان ابتدى يفاوضه، النادي الاهلي راح جابه ب50 مليون جنيه، عمر الساعي ما لعبش 3 4 لقاءات على بعض وقاعد دكه، كولر ما بيلعبوش، فطبعا الصفقه بتفشل. يطلع الاعلام على طول، هو النادي الاهلي ماله؟ الاداره مالها؟ كولر هو اللي بيطلب الصفقات. طيب ما كولر لو طالب اللاعب ما هيلعبه، زي الانسحاب بالظبط كده. النادي الاهلي شاف ان هو خلاص اتزنق والدنيا مسدوده قدامه، ما قداموش الا هو يرجع في قراره، لان لو كمل انسحابه هتطبق عليه اللائحه كمان وكمان. الاداره بقى تقول لك طب احنا عايزين نطلع، شكلنا هيبقى وحش قدام الجمهور، لبسها الكولر، ده كولر اللي رفض، كولر اللي قال لك لا ما تنسحبوش عشان انا عايز اكمل عشان اعمل او اجهز الفريق لكاس العالم للانديه، او اجهز الفريق لدوري ابطال افريقيا. مع ان زي ما قلت لحضراتكم عنده كاس الرابطه، يا سيدي بلاش كاس الرابطه، عندك توقف المنتخب، اعمل لقاءات وديه. فالفكره مش فكره ايه ان كولر، لا الفكره او الفكره مش فكره مبادئ، لا انا خلاص دلوقتي اتزنقت هعمل ايه؟ لازم البسها لحد عشان شكلي يبقى حلو قدام الجمهور. فالكلام اللي قاله ابو المعاطي زكي ده تمهيد للجمهور. يعني ايه تمهيد للجمهور؟ بيمهدوا للجمهور ان النادي الاهلي هيرجع في انسحابه. طيب دلوقتي في لعبه بتتم في اللجنه الاولمبيه ما بين حسن مصطفى اللي هو اخر كارت بقى، النادي الاهلي استعان بحسن مصطفى هو اخر كارت خلاص كده، اللي هو استاذ حسن. في مشكله طبعا، احنا عارفين لحسن مصطفى يعني تربطه علاقه قويه جدا باداره النادي الاهلي. طيب مين رئيس اللجنه الاولمبيه؟ المهندس ياسر ادريس. النهارده لحد الساعه 5 كان المهندس ياسر ادريس خلاص هيعلن، او الساعه 6 على ما اعتقد هيعلن ان اللجنه الاولمبيه او اللجنه الاولمبيه هتنشر او هتبعت لرابطه الانديه وتقول ان هو الشكوى النادي الاهلي مش من اختصاصها، مش من اختصاصها اللي هي تنظر فيه. ويمكن كمان بنسبه كبيره وقلنا الخبر ده في الفيديو السابق اللي احنا قلناه، وفضل الله يمكن كنا من اوائل الناس كمان اللي انفردنا بالخبر ده. يمكن تواصلتكم مع الصحفي احمد عباسط اللي هو بيغطي احداث اتحاد الكوره، وكان الخبر على عهدته هو، الى ان النادي الاهلي استعان سريعا بحسن مصطفى. حسن مصطفى كلم المهندس ياسر ادريس ان هو يعمل ايه؟ يشكل لجنه. يشكل لجنه ازاي؟ انا مش عارف، هيجيب 2 3 ويبصوا في الشكوى يشوفوا بقى ان قرارات الرابطه صح ولا غلط. طيب هل اللجنه قرارات الرابطه طبعا صح بالعقوبه، طب هل اللجنه الاولمبيه ليها الحق ان هي تتدخل في عمل رابطه الانديه؟ لا طبعا، قانونيا وباللوائح لا. طيب ايه اللي بيحصل بقى؟ اللي بيحصل دي كارت اخير من حسن مصطفى، اللي هو يا يجمد عقوبات الرابطه، يا اما اللجنه دي تقول انا مش من اختصاص. لان بصوا يا جماعه، اللجنه الاولمبيه تنظر في الشكوى لما يكون طرفها اتحاد الكوره، رابطه الانديه، ما يكونش طرفها نادي. يعني نادي بيشتكي اتحاد كوره ورابطه انديه، لا يعني ما ينفعش اللجنه الاولمبيه تنظر في شكوى زي دي لان مش من اختصاصه. مفيش حاجه اسمها اصل انا هعمل لجنه فض منازعات هكونها من 2 3. لجنه فض المنازعات دي لما يكون الخلاف بين اللجنه الاولمبيه واتحاد الكوره، او لما يكون الخلاف بين اللجنه الاولمبيه ورابطه انديه، لازم يبقى في لجنه فض منازعات في اللجنه الاولمبيه عشان تفصل في الشكوى بين الاتحادين. اما نادي بيشتكي اتحاد كوره ورابطه انديه ولجنه اولمبيه تفصل، قانونا مش صح. هنا بقى ده دور الزمالك. المفروض الزمالك بقى يبقى مجهز ملفاته للتحرك بقى. خلاص يبقى الزمالك خلاص كده هو عارف اللي فيه لعبة دلوقتي بتتم. وانا طبعا يعني اشك ان ان اللجنة الاولمبية تغامر بيها، لان طبعا ده يعرض اللجنة الاولمبية لمساءلة كبيرة من قبل الفيفا او الاتحاد الافريقي طبعا، لان اللجنة الاولمبية مش من اختصاصها، فمش هيعملوا حاجة مش من اختصاصهم. طيب لو ظهرت بقى، لان بصوا الكل بيخدم النادي الاهلي، طيب وحسن مصطفى قريب من ياسر ادريس رئيس اللجنه الاولمبيه، فاللعبه شغاله. طيب على الزمالك الحذر. ليه؟ الكام ساعه اللي هم القادمين دول لازم تحذر، لازم تعرف ان في لعبه من اللجنه الاولمبيه بين حسن مصطفى وياسر ادريس. وهنا خليني اقول لك ان المهندس ياسر ادريس بيلعب بالنار، هيتعرض لمساءله قانونيه. الزمالك لازم يبقى مركز كويس، ولازم يتابع الاحداث دي، ولازم يشوف اموره ماشيه ازاي عشان يبقى جاهز لو
اللي حصل، لو المعلومه اللي عندنا ان هيشكلوا اللجنه دي وتجمد عقوبات الرابطه، الزمالك اتحرك على الفيفا على الفور في ساعتها. ايقاف نشاط مش ايقاف نشاط دي مش قصتنا احنا، لان يعني في لعبه بتتعمل. وان شاء الله نتمنى التوفيق لنادي الزمالك فيما هو قادم، ونتمنى من الاسطوره خليك على موقفك وانسحب، مالكش دعوه ما تلبسهاش بكل كولر يعني، خليك على موقفك وانسحب. اشكر حضرتك.